السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. يلا اللي يقول لي فين انا. الله تعالى الطبيعة، يا سلام يا سلام يا سلام. جبرتوني اليوم نهار الحد مشى عند ماما، خرج نهار مزيون صراحة. الله، عرفتي هاد النسمه كتب لكم هاد الدخان، نسمه هاد الحركة الحشائش شحال كتحمقني. يا سلام يا سلام، الدنيا كتحمق والله. الا اللي عرف هاد المكان هذا غادي نقلب لكم الكاميرا. الدنيا واعرة الله على هاد الرائحة الصراحة، كدرت تسح كتحس بالصدر ديالك كيعمر بالنقاء. هادي بنقرش وتجي هاد لتحت كيقولوا لا الغاغه. هنايا البنات ديت كروكيتات نقطيطات في مكان جي كنقول غنجيبو لهم وكنساهم لندى لوني القطيطه ديالي هنايا عندي عند ماما، حتى دابا شي عامين وهي معاهم. ما عندهم واحد القطيطه قطيوط. في مكان جي كنقول نجيب لها كروكيتات بحال دابا، هي ما عرفتوش ولدت ولا لا، كانت حبلة تنوصلوا تشوفوها واش ولدت ولا لا. الله يفك على خير الا كانت باقا ما ولدت. النفيسة نفيسة غندير لها زعما رفيسه، هما كروكيتات كيحمقوهم. صافي جبرتوني من الدوشه ديالي، ما شاء الله على عطش فيها. اللي كيعرف هيدا واش ما عرفتي بقاتشي كتبان كرشه، ما عرفتي واش ولدت في شي قانت، حيتاش قالوا لي كانت كتجي شي كطلع في الباب ملي كتكون غتولد. سبحان الله العظيم كتجي واحد الحالة غريبة غريبة جدا. راه خلاص سمحت لهم في العوس تيتوين ديالها وما بقاتش كتجي حتى درت الطعام. حبيبتي اش عندك؟ حبيبتي اش عندك الكبيده ديالي؟ سبحان الله ملي جات هي كتشرب. سبحان الله. هادو عملتهم ليلة صاحبي وانتي عطيتك بلعه ندى كول كول حبيبتي كول. سبحان الله عمركم شفتوا هاد النموذج؟ دابا غير كتشرب، ما خصها تاكل ما خصها والو. خصك شي تاكل حبيبتي. بقى في حاله لوحة وقيله. شو الحل؟ شوف اللي عنده الشهية مفتوحة. تبارك الله. لوني تا كيدخل يدو بجوج. ندى اجي نشوف لك واش باقيين العواول في كرشك ولا لا. اجي حبيبتي اجي. عندها عواول في كرشه، ولدات في شي قنت واقيله. فين هما وليداتك ندى؟ فين هما وليداتك؟ حول ولا قوة الا بالله. مع فين ولداتهم؟ شو هاد الحلوف اللي ما كيخمم حتى في شي حاجة، همو الوحيد هو الماكلة. شوف كي عملته. كملت الطبسي قد شنو عملته على اساس ياكلوه بجوج، كملوا بوحديتو. دابا عملت لها ليلة شوف جالس. صباح النور البنات، تانا نهار الصباح مشمش، السما صافية، الطبيعة. شوفوا النعناع، شوفوا كامل النعناع، الزيتون. الله والله الا ما كاينش شي دخان، شي حد كيطيب الخبيزه راه فينا كيبان لكم. هاد الناس ما ديك الدخان باش كيكونوا كيحملوا الفران، السيمه ديالها كتحمقني وكتعطيك واحد احساس بالطبيعة. شوفوا شوفوا شوفوا. يا سلام، زعما الطبيعة شي حاجة والله. نوض تصبح على هذا المنظر الجميل. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا على جمال، خلي الطبيعة تتكلم بوحديتها كما كيقولوا، الطبيعة تتحدث. صافي برتوني غنهبط، باقي ما فطرت والله الا غير نوض صليت الصباح وطلعت باش نشوف هذا المنظر الجميل. دابا علينا المغرب، شوفوا على منظر، شوف على الطبيعة اللي انا فيها. شوف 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 زومي زومي نتجب السوماج كيجي مزيان. يا سلام يا سلام. شفتوا لا اصبح اصلا اليوم الجو صافي فما. المغرب كدن حمقني هاد الساعة هادي نخرج الطبيعة. يا سلام، شوفوا شوفوا عباد الله، يا سلام يا سلام. الله اكبر. شي حاجة. شفتوا المغرب والدنيا باقا مضويه ما شاء الله. يا سلام، عاد خرجنا نضربو باسيو هنايا في وسط الطبيعة. لا اله الا الله، اشهد ان لا محمد رسول الله. شوفوا المهمات، الدنيا عامرة بالماء ما شاء الله، الدنيا فنه. ان محمد رسول لا اله الا الله. يا سلام. شفتي ملي كيكون يا سلام، يعني بدون تعليق المنظر كيتكلم على راسو صراحة. كيف انتينا؟ مزيانه صحيحه، كتبرد شهوة في الدنيا. السلام عليكم، تينا مزيانه الحمد لله، الله يرحم الوالدين. بصحتك الجليسه مزيونه هنايا. والله احنا نعملوا شي دويره هيدا، قلت يلا نشموا الهوا شوية. شوف البحر بحال تحت الليل كيعجبو حتى يكون عليه يظلم بحال هكا كيخرج. انا كيحمقني المغرب فوق الصراحة، ولا سيما في هاد شي مكان بحال هذا ما شاء الله. يا سلام يا سلام، راحة نفسية. النخلة كيف كتجي واعرة. مع هذا المنظر الجميل كنقول لكم تحياتي لكم كاملين، تبارك الله عليكم. نتلاقاكم هذا الفيديو ان شاء الله بصحة جيدة وبالهنا كاملين بكم. بسلامه. المنظر بعد ما طاح الظلام نزل، كنقول طاحه.